يا ريتني هذه كانت لهيه، يا ريت الصورة هذه كانت لهيه، غير انا اللي نعرف روحي شفوت وكيفات هذاك الماضي وش فيه، يعني موش سهل. بعد أن كان يعاقر الخمر أمام زوجته وأولاده. لقيت روحي نفس المعيشة، الضرب، السكر، كل يوم سهرات، كل يوم، حتى وصلوا الرجال وين يجوني للدار معاه. من التوبة في المساجد إلى التوبة عبر الفيسبوك. راني فرحان فرحان فرحان. احنا تبنا الله سبحانه عز وجل وربي عطانا هذه التوبة. الجلباب توبة للعباد أم لرب العباد؟ انا كنت célibataire ما نديرش حجاب، ومور الطلاق تاعي ما كنتش ندير حجاب، ومن بعد طليت باش ندير جلباب. شوف ما شاء الله، شوف في الحجاب الوجه كي داير وبلا حجاب الوجه كي داير، تقول يا ربي راك غفرت لي لهذاك الذنب وغير انت اللي على بالك به، والله سبحانه عز وجل كيفاش تنساه. برنامج أحكي حكايتك يأتيكم في الأوقات التالية على قناة الشروق العامة.